يشدش فيه. في الحبس الجروة متاعو تنبح سايب فيه. امثالك الشويه وزاد فايق بيه. انت كرامتك على الشهرة تضحي بيه. وحده ما فما. اخي ددو مش اخي ددو طفل يسب في طفل. freestyle يلعب دد وانا في بالي فازة كيما يلعب جلال. يا مكي مكومنت هذا freestyle مهب الدد اللي حرق علم تونس وسب الميمة اللي جبته قدام تونس الكل. نتذكر فما واحد في تيك توك اصلع هاوكا عام موشم تيك توك في راسانتوعتو صار هذاك اسمه ددو ساق تاع حرق علم تونس فازا هكا. ورمضان كامل يسب فيا نهار وليل وما قراش حساب نهار العيد ونهارين اخرين يهبط كليب جديد من البوم بوز في النظيف. وهو سب كلاي ذا اللي حرق درابو تونس، ما في باليش بيه اسمه دد. مش عليه جاي يتلكش بيشوفوه يرمي على الزبي في بلا يحكي للناس بيطلبوه سيد اسمه ددو يختفوه يا زبي منين نعرفوه اما اللي العصبو لوبو في التيك توك لازم مني يكون صحيح. انا نوك وك وك اما انت تمك مك مك اي على ركيبك تك تك رضع على الشمك مك مك. oh shit ملك ددو كي يبدا يرضع لي فيه بلسانه كي مرسو القطو يلكلك ويتبنن فيه دخل. كلاي كلاي يلا غاي كلاي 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 نا كلاي هذه ما نجمش نسمعها في live الحقيقة. الحقيقة ما نجمش لازمتي نسمعها. هذه متاع نكش عليها وحدي ولا مع الولاد في الحومة تاع قاعدة ليه كلاي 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 ليه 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 bro ياسر ديديتا. الحلق وخرجوا دموع مزبر لقطة في الموضوع بعد ما يكمل لي شيش لي عالصلعة متاعو نعطيه الصلعة متاعك نزيدها النقبة تولي ترمنيك في راس الصلعة متاعو. حول ولا قوة إلا بالله، حول ولا قوة. نزيدها نقبة تولي ترمنيك في راس ولا كلمة قحبة يا هرمة الزبط تولي راجل أشخاص بلع ناي تحرق في درب بلادك وناسك باش في التيك توك يزيد خلاص قوة بلادك على الزبير تمام حادث قاتل ما ينفع كاس ددو تشموش مشلقة فاك جيت نبول عليك 2004 شدوك على السرقة السراقة المحجوز في يديك حالف في اسمك باش نشطب ترى عيني في عينك زيد كذب كيف في حبسك ولد المدب هبط تدرقع عليك بيت قطوس صبحك عروس قطع حالك شلفة حالك كل بلوز دخلك فقوس عملك فيها حوس وفي السيفي شرفك تناك من طرف احمد كموس هي زيد وزيد فرتاس ملا روايق حالة عايف فاسد تيك توك الرقاص عايق سبب امه فلايف انتي فاسد بالبرايف عندي عليك برشا ترايف قالوا لي في حمام حومتكم درب مبرزة بالسايف خلي معاك البيت سخون قال ما راش مسخ كيف قال ما راش مسخ كيف قال ما راش مسخ كيف قال لي رمى يدو على الماعون قال لي نرضح ولك ما نعيف وقال لي اول درس اليوم في المبارزة على كيف كيفك فقص ونحى الكلسون وقال لي امان تغرني بسيف نطلع. حول ولا قوة. كلاي كلاي والله يا خويا شو نقول لكم الحقيقة كنت في بالي نقول في كلام زايد في اللايفوات كان في بالي ياسر تفاصيل ياسر تفاصيل في بالي كنت تقول في كلام زايد وحاجات ياسر عيب في اللايفوات نتاعي لان هبطت اغنية كلاي هذايا. وعليه هذا الكل اللي خرج قال عليه نخلة نهبتك نخلة وفي يدك مخلة وهاي سكوب في كل نخلة معلق لك مخلة مليانة على جن زبوب ونزيدك لفعة في صرمك داخلة من الشروق حتى الغروب نحطو فيك لين تشخر شخر الماكينة عجلها تذوب. شعر ولا عرفت. ولا شعر توا كم تاع كذا داركم مقلوبة عرفت؟ انا عنيك. وينك يا ميكو؟ قلت لي اركع وانا ما نركع كان الربي وانا نهبطك ترفع وانا عطيتك اللي تبو توا ددو زيد يسبي في التيك توك كيف. زفارة وين غزول؟ ميرسي ام دي بي تي تي على ال follow. ما تحبي نهار اللي ناخذ ال passeport نجيك للنمسا طبيبك ربي وتوا سي الزب. الله الله الله، قالوا ناخذ ال passeport نجيك للنمسا قال. كيف ما تحبي نهار اللي ناخذ ال passeport نجيك للنمسا طبيبك ربي وتوا سي الزبي ددو تيك توك نعري عليك تنيك شوك قلبك يقف تمشي لل bloc رميت بلاك على الزبي باش تتشهر ومحلب لك وكيما تسببت الزبي حتى انا باش نتسبب لك باش نعريها عليك ونقرب لك ونقرا معك بيها على كالصلعه وفي وذنيك نزبب. هاي شد عندك ددو هاي الزب وفرطت وراس كبش والزب فيك اللبس وكلبش والزب كي تحل عينيك من النوم والزب لليل فيك مكبش والزب ظالم والزب مظلوم والزب قاضي زب وما يعرفش والزب بطول من تيتر ام كلثوم والزب قصير لا يخبش لا يدبش والزب من عند كل حجام خاطرك اصلا ما تحجمش والزب ملسم بياع كلام والزب بكوش ما يتكلمش والف زب. يا كلاي يا كلاي ليه يا كلاي يا كلاي ليه شنو هذا يا ولد عليك واحد عقاب الليل يسمع في 6000 زب في وذنه. وش مدخلني انا شو مدخلني قديه من واحدة في وذني نسمع يا رسول الله. بخاطر خبر وزوز زبوب بيك تترب والزب يهزك لزك عبلة ويجيبك من زك عباب زيدك زب خاطرك دد وزب على خاطرك سارق وبش وزب داخل فيك دنيا واخرة ويا يزي ما ترغبش نايك عشتيري طاقتي فوش زعك الدد وطنجرة وزب البوماي اللوش وددوش على العصبة ما تشدوش خاطر كان يحط في قلبه ألف زب وما يكفيهوش. وتوا بعد ما عطيتك المهبة عيادي وسنين دايما وربي يحينا الأمثال باش نزيدك قفلة زيادة من عندي cadeau واحد آخر ددوش ندخلهولك ميقال ونخرجهولك بعلوش. نسيت ما صبيتهاش في التيتر ليك انت. شنو اللي سمعته؟ يا منى شنو هي يا منى؟ شنو هي؟ شنو؟ لا اله الا الله مانيش مصدق. قالوا ندخلوا لك ميقال ونخرجوا لك معلوش. ال discussion اللي بداو يحكيو فيها زوز ولاد حومتي عقاب الليل في الحومه هذه. عصبة وقصعة parabole وكمانجا ومفتاح السوق وهيك بتوكوك انا نوك وك وك وانتي فوق على عصبة. لا لا كلاي تحسه عمل اغنية عمل غنى اغنية من غير حدود من غير قيود من غير limites juste impossible bro. مانيش مصدق في اللي سمعت. هذايا شنو يصير كي تحب تفرغ قلبك بالرسمي ليه bro من غير limites الاغنية بالرسمي من غير. نأكد لكم كلاي ما خممش دقيقة ثانية. مش مستوعب اللي سمعته. لا يا هبط اغنية ان شاء الله مش كل كلاش.